السلام عليكم ومرحبا فيكم جميعا في مقطع جديد. بإذن الله بمقطع اليوم راح نتكلم عن كيف ممكن إنك تتعلم البرمجة أو طرق تعلم البرمجة، ومع شوية نصائح للمبتدئين والمستجدين في مجال البرمجة. فبإذن الله راح ألخص لكم مراحل تعلم البرمجة في 3 مسارات رئيسية. وأول هي المسارات هي تعلم اللغة. لازم تكون بدايتك بأنك تتعلم لغة برمجة عشان تبدأ تفهم طريقة البرمجة والجو الخاص فيها، وهل أنت مناسب لهذا المجال ولا لا. هي أولا. وثانيا عشان تفهم الكونسبت الخاص بلغات البرمجة وكيف لغات البرمجة بتشتغل. طيب ممكن يجي ذيب يسألني كيف يعني لو الكونسبت الخاص بلغات البرمجة ما فهمت. الكونسبت يقصد فيه هو المفهوم، المفهوم تبع لغات البرمجة. لغات البرمجة أغلبها تشترك بنفس الكونسبت، نفس المفهوم، عندها نفس المفهوم، ولكن يختلف الطريقة، طريقة الكتابة. وبعض الاختلافات البسيطة هي اللي بتفرق بين لغة عن الأخرى. فإذا بدنا نضرب مثال عن الكونسبت الخاص بلغات البرمجة، فحنتكلم مثلا عن اللوبس، عن الفانكشنز، عن الكلاسز اللي هي الاوبجكت اورينتد بروجرامينج، عن الفاريبلز، واشياء كثيره كثيره موجوده بكثير من لغات البرمجه. جميعها بيكون نفس المفهوم، ولكن بيكون في اختلافات بسيطه، اختلافات بسيطه بين لغه عن الاخرى، ولكن جميعها نفس المفهوم. فلو انك تعلمت لغه برمجه محدده، راح تبدا انك تتعلم لغات البرمجه الاخرى اسرع بكثير واسهل بكثير، لانه حيكون في كثير اشياء انت اوريدي فاهمها. طيب النقطه اللي تكلمنا عنها هي كانت السبب الاول لحتى تتعلم لغه او لحتى تبدا مرحلتك في البرمجه او رحلتك في البرمجه بتعلم لغات، كان السبب الاول. طيب السبب الثاني، السبب الثاني عشان تشوف هل انت مناسب، هل انت مناسب لمجال البرمجه، هل انت تستطيع انك تقعد ساعات طويلة على اللابتوب بدون ما يكون في عندك مشكلة وتكون مستمتع بهذا الشيء. هاي لازم انك انت تشوفها، لان هي بتختلف من انسان لانسان. في بعض الناس بيكون ما عندهم مشكلة، ما عندهم مشكلة انه يضل قاعد ساعات طويلة على اللابتوب او على الكمبيوتر، بس في ناس ما بيستحملوا، ما بيقدروا، او في ناس ما كثير بيحبوا جو الكمبيوتر. فالموضوع كله بيعتمد على التجربة، لازم انك تجرب لحتى تشوف هل انت مناسب لهذا المجال ولا غير مناسب. واشياء كثيره يعني انت لازم تشوف اذا انت مناسب لك ولا لا، نفس يعني طريقه كتابه الاكواد، طريقه البرمجه، والجو الخاص بالبرمجه او المبرمجين، وشو هي الاشياء اللي ممكن او المميزات اللي ممكن انك تحصل عليها كمبرمج، او الاشياء اللي ممكن انك تقدر تساويها بالبرمجه. هي اشياء كلها بتحددها التجربه، انك انت تجرب. لو ما جربت صعب انك تعرف هي الاشياء بنفسها. هيك بنكون انتهينا من اول خطوة. ولنفترض انك انت تعلمت لغة برمجة وانتهيت، وهلا صار الوقت انك تنتقل للمرحلة الثانية، واللي هي استكشاف مجالات البرمجة. يا جماعة الخير، مجالات البرمجة جدا كثيرة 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 كثيرة، أكثر ممكن إنك تتصور. يا جماعة في فوق الألف لغة برمجة، متخيلين؟ Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. في فوق الألف لغة برمجة، أكثر من ألف لغة برمجة. كل لغة برمجة إلها وظيفة، متخيلين أنتوا؟ فمجالات البرمجة جدا واسعة وجدا كبيرة، ولكن أنت حاول أنك تستكشف المجالات اللي أنت ممكن يكون في عندك لها اهتمام. مجالات من نفس السايبر سيكيورتي، الويب ديفلوبمنت، الجيم ديفلوبمنت، الداتا اناليسيس، والداتا بيسز مانجمنت، ومجالات كثيرة. حاول أنك أنت تجربها، خلينا نقول حاول انك تجربها على الاقل. وكيف ممكن تجربها؟ تجربها عن طريق انك تبحث وتشوف شو لغات البرمجه اللي لازم انك تتعلمها عشان تبدا في هذا المجال. وبس، وهي الطريقه. وانك مثلا تبحث على اليوتيوب، تشوف كورس، وخطوات كثيره يعني حتى انك تشوف كيف ممكن انك تتعلم هذا المجال. ومو ضروري انك تحترفه، مو ضروري ابدا انك تحترفه، ولكن انك تاخذ عنه نظره، شيء جميل. بيساعدك بالاختيار، بيساعدك الاختيار لشو؟ للنقطة الثالثة أو المرحلة الثالثة بتعلم البرمجة، واللي هي اختيار المسار. لازم أنت بمجال البرمجة تختار لك مسار تمشي عليه. لازم تختار مسار. صعب جدا انك تحاول تتعلم كل شيء بالبرمجة، هذا الشيء حيرهقك كثير كثير، حيرهقك. وحتوصل لمرحلة حتكون مانك محترف اي شيء، ولكنك بتعرف كل شيء، ولكن مانك محترف اي شيء. يعني حرفيا ما بتقدر تشتغل باي شيء. اوكي، يعني مثلا نفسك نفس الطبيب العام.
طبيب العام. الطبيب العام هو دارس الطب بشكل عام، ولكنه ما أنا متخصص بمجال، ما أنا متخصص بمجال معين. فهذا الشيء بيخليه صعب التوظيف، لأنه ما بدك تحطه اللي هو ما أنا متخصص بأي مجال، ما في مجال معين هو محترفه، فوين بدك تحطه؟ فاهم؟ فهذا هو الموضوع، التخصيص وإنك تختار مسار في في البرمجة شيء جدا مهم، جدا جدا مهم. وإنه المسار هذا اللي أنت تختاره إنه يكون معاه مهارات جانبية ممكن إنها تساعدك، هذا شيء لسه بيكون أجمل وأجمل بكثير. طيب أنا حابب إني أجمع بين النقطة الثانية والنقطة الثالثة بموضوع واحد، واللي هو شو هي المجالات أصلا اللي ممكن إني أتعلمها، وكيف ممكن إني أختار. طيب، من المجالات اللي ممكن إنك تتعلمها مجالات كثيرة طبعا، وتختلف على حسب أنت هدفك. فهل أنت هدفك بالمستقبل إنك تصير فريلانسر، واللي هو إنك تشتغل عمل حر، إنه يكون عندك أنت شغلك الخاص ويكون عندك مصدر دخلك الخاص، فريلانسر، ولا إنك تشتغل بشركة يكون عندك راتب فيها؟ هذا القرار إنك أنت ناوي تشتغل بشركة ولا ناوي إنك تشتغل فريلانسر، هذا القرار جدا مهم، لانه حيحدد المجال اللي انت هتختاره. على سبيل المثال، لو انت اخترت انه تتخصص بالسايبر سيكوريتي، فانت كفريلانسر صعب انك تدخل مدخول، او صعب انه يكون عندك مدخول من الفريلانسنج. خلينا نقول شركه، انت شركه بدك تعمل نظام حمايه للداتا تبعيتك، غالبا انت حتجيب ناس توظفهم، انت حتجيب ناس توظفهم بمجال حماية المعلومات او حماية الشركة. حيكون في عندك فريق، وهذا الفريق حيكون وظيفته انه يحمي المعلومات او يحمي الداتا او الترانزاكشنز تبعيد الشركة والمعلومات الخاصة بالشركة من الهاكرز. فالسايبر سيكيورتي كوظيفة، كوظيفة هي افضل من كفريلانسنج. كوظيفة أفضل بكثير من كفريلانسنج، صعب إنك تلاقي فيها شغل كفريلانسنج، إلا لا طبعا لو كنت حرامي يعني وتهكر الناس، موضوع تاني. هذا لو إنك حرامي موضوع تاني. نحن بنحكي، نحن عم نفترض إنك أنت إنسان كويس، فالفريلانسنج حيكون بالنسبة لك صعب. ولكن كمجال نفس تطوير المواقع أو تطوير تطبيقات حيكون أفضل بكثير. فاختيارك للمجال بيكون جدا جدا مهم. وبإذن الله أنا راح أعمل مقارنة في مقطع، بإذن الله راح يجي هو مقارنة بين مجالات البرمجة، شو هو أفضل شيء ممكن إنك تختاره كفريلانسر. فبالنهاية أنت بعد ما تختار المسار تبعك لازم إنك تبدأ تتعلم كل شيء يخص المجال تبعك، حرفيا كل شيء. لازم انك تحترف المجال تبعك. فبهي الطريقة لو انك انت حققت هي الخطوات كلياتها، بانك اولا تبدأ تتعلم لغة، بعدها تكتشف مجالات البرمجة، بعدها تختار المسار تبعك وتحترفه. فهي خطوات انك تصير مبرمج ناجح. هي الخطوات لو انك التزمت فيها حتكون بإذن الله حتصير بالمستقبل مبرمج ناجح. طيب، عودة للنقطة الأولى بتعلم اللغة، من بين لغات كثيرة ممكن أن الواحد يتساءل شو هي اللغة اللي ممكن يبدأ فيها. اللغة الأفضل بإجماع أغلب المبرمجين إنه أفضل لغة ممكن إنك تبدأ فيها هي البايثون. ليش البايثون؟ لأنه البايثون هي أبسط لغة بالنسبة للإنسان. أنت لو بتعرف إنجليزي تقريبا حتفهم البايثون. البايثون كأنك عم تكتب إنجليزي، جدا جدا قريبة للغة الإنسان، أكثر من إنها قريبة للغة الآلة. هذا الشيء بيخليها سهلة التعلم، ولأنه السنتكس تبعها أو طريقة الكتابة تبعيتها جدا بسيطة، مبسطة أكثر بكثير من لغات برمجة ثانية. البايثون للمبتدئين بداية جدا ممتازة، ولغة البايثون من أكثر اللغات المطلوبة في مجال العمل. وبإذن الله بالنسبة للبايثون أنا عم أجهز كورس راح ينزل على اليوتيوب بالأيام القادمة بإذن الله، أو بالأسابيع القادمة. راح أشوف طريقة تقسيمه، يا أما إني أصور عدة مقاطع مثلا على مدة 3 ساعات وأنزله مقطع واحد، وحيكون في عنده أجزاء، لأنه الكورس حيكون طويل. حيكون كورس احترافي، راح يكون كورس احترافي بالبايثون، فالكورس حيكون طويل. فانا حشوف طريقه مناسبه لحتى اني اقسم الكورس بطريقه منيحه وانزله على اليوتيوب. فباذن الله لا تنسوا انكم تعملوا لايك على المقطع وتشتركوا بالقناه لحتى تشوفوا مقاطع الكورس البايثون اللي راح تنزل بالمستقبل باذن الله، والمقاطع الخاصه بالبرمجه اللي ممكن
نال على إعجابكم بالمستقبل، فلا تنسوا إنكم تشتركوا بالقناة وتعملوا لايك على المقطع. وبس هذا كان كل شيء عندي. وفي الختام ناصر الصلاة والسلام على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم.